Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans notre cours Procédés d'adsorption et séparation membranaire. Bon, la première chose, غادي نشوفوا la différence entre l'absorption et l'adsorption. يعني غادي نشوفوا الفرق ما بين الامتصاص والإدماصاص. Donc, l'absorption, c'est quoi? L'absorption est un procédé de transfert de matière, de quoi? D'un composé présent dans une phase gazeuse vers une phase liquide par dissolution. C'est-à-dire, le gaz va pénétrer dans le solide. هاد الهضرة كاع شتعني لنا. بوني دايرت لكم هنايا واحد التمثيل اللي غادي نفهمو به لو فينومين تاع l'absorption. Bon, l'absorption غادي تتطلب وجود تاع دو تروك اللي يكون عندنا ان ليكيد ويكون عندنا ان غاز باسكو عملية الامتصاص تصرالنا ما بين ان ليكيد ما بين باردون لي موليكول تاع لو ليكيد وما بين لو موليكول تاع لو غاز تاعنا. دونك لو ليكيد اللي راني مثلته لكم بلو غري، لو غاز راني مثلته لكم بلورانج، وهادوك اللي راهم بلو نوار هادوك هما لي موليكول تاع لو غاز. دونك هاد لابسوربسيون كيش غادي تصرا؟ دونك حنا عندنا ان ليكيد وعندنا ان غاز. باه يحدث الامتصاص وبيا عملية الامتصاص تصرا ما بين وبيان تصرا لنا من يتجاذب لي موليكول تاع لو ليكيد غادي يتجاذبونا مع لي موليكول تاع لو غاز. هذاك التجاذب نسموه لابسوربسيون. ولاني مثلت لكم لي موليكول هنايا باردون، هاد لي موليكول تاع لو غاز اللي هم بالنوار اللي راهم اوتور لو ليكيد هادو غادي يتجاذبونا مع لي موليكول اللي هم موجودين هنا تاع لو ليكيد. بيان سور مانيش مثلتهم لكم. دونك مين غادي يصرى التجاذب؟ هاد لي موليكول اللي هم برا غادي يدخلونا في العمق تاع لو ليكيد، وهذه تعتبر من الخصائص تاع لابسوربسيون باسكو لابسوربسيون هو ان فينومين اللي يصرالنا في العمق تاع لو ليكيد. ندو ليكزومبل تاع ليبونج واللي هو الاسفنجه. نورمالمون كاعكم مستعملين وكم شايفين هاد المثال. من تحكموا هاد ليبونج او بيان الاسفنجه وديروا فوقها الماء، شا غادي تروماركو باللي هاد ليبونج امتصت لنا الماء. دونك هذاك الماء دخل لداخل وبيان دخل في العمق تاع ليبونج ما قعدناش برا. tout simplement هذه هي l'absorption. c'est pour ça قلنا باللي le gaz pénètre dans le solide، يعني هذا le gaz غادي يدخل لنا في الأعماق تاع le liquide ou bien le solide إذا كان عندنا هنايا un solide باسكو يتبدل، سواء قادر يكون عندكم un liquide ou bien un solide bien sûr. Nfoutou l'adsorption. L'adsorption c'est quoi? L'adsorption c'est l'aptitude de certains solides à concentrer spécifiquement à leur surface des constituants d'une solution permettant ainsi leur séparation. C'est-à-dire, le gaz ou le liquide se lie à la surface du solide. Donc, هنا نوضحوا هاد الهضرة كاع. قالوا لنا بلي l'adsorption واللي نقولوا لها الادميساس هي القدرة تاع كلكو سوليد، بيان سور ماشي كاع لي سوليد باردون. قلنا القدرة تاع هاد لي سوليد باه يتجذبونا على كيقولوا لا سيرفاس، المساحة الخارجية تاعهم، يتجذبوا فيها دي كونستيتيون تاع ان غاز او بيان ان ليكيد اللي يكون متداور بهاد لو سوليد. باه نفهمو اكثر نشوفوا الرسم التوضيحي تاعنا. راني مثلت لكم لو سوليد بلو غري، لو غاز ولا لو ليكيد مثلته لكم بلورانج، وكيما ليكزامبل اللي قبله هادو اللي هم بالنوار هما لي موليكول تاع الغاز او لو ليكيد. دونك كيفاش تصرالنا هاد لابسوربسيون او بيان عمليه الادميساس؟ لي موليكول تاع لو سوليد، هاد لي موليكول اللي هم الداخل بلو غري غادي يتجذبونا لي موليكول تاع الغاز اللي راه متداور بهاد لو سوليد. دونك غادي يتجذبونا هادو. من يصرى التجاذب هاد لي موليكول غادي يجو يقعدونا في السطح تاع لو سوليد، ما غاديش يدخلونا في العمق تاعه.
وهذا هو الفرق ما بين لادسوربسيون و لابسوربسيون. قلنا باللي في لابسوربسيون من يصرى التجاذب ما بين لي موليكول غادي لي موليكول تاع الغاز يدخلوا داخل لو ليكيد، الوغ كو في لادسوربسيون لي موليكول تاع الغاز ولا لو ليكيد يقعدونا في السطح برك تاع لو سوليد، ما غاديش يدخلونا في العمق. دونك هذه نسموها نجمو نسمو لادسوربسيون باللي هو ان فينومين انترفاسيال، يعني يصرالنا على السطح برك. Donc c'est pour cela قلنا باللي le gaz ou bien le liquide se lie à la surface du solide. وهنا قلنا il pénètre dans le solide، هنا يدخل في العمق وهنا يقعد لنا في la surface. Donc إذا بغينا نلخصو الفرق ما بين l'absorption و l'adsorption في دو فراز، نقولوا باللي l'absorption هي ان فينومين اللي يصرالنا في العمق تاع لو ليكيد، و لادسوربسيون هو ان فينومين اللي يصرالنا على السطح تاع لو سوليد تاعنا، ولا نقولوا سي ان فينومين انترفاسيال. دونك هذه هي لا ديفيرونس ما بين لابسوربسيون و لادسوربسيون. اي بيان سور لو كور تاعنا حنايا غادي يكون سور لادسوربسيون. نفوتو لكالكو نوسيون اللي غادي نحتاجوهم في لو كور، واللي هما c'est quoi l'absorbant pardon, et c'est quoi l'adsorbant. L'adsorbant et l'adsorbant. Nabdou l'adsorbant. L'adsorbant, c'est le solide ou bien le matériau présente une interface sur laquelle se produit l'adsorption. L'adsorbant هو le solide ou bien le matériau اللي غادي تصرالنا في la surface تاعه هاد العملية تاع الإدميساس. قلنا باللي هذا هو لادسوربون، هذا اللي بلو غري هو لادسوربون اللي غادي تصرى على السطح تاعه العمليه تاع الادميساس. alors que l'adsorbant c'est quoi? L'adsorbant c'est le composé gazeux mis en contact avec la surface de l'adsorbant, c'est-à-dire la substance qui s'adsorbe. L'adsorbant هو le gaz ou bien le liquide, ça dépend l'exemple اللي يكون عندكم. دونك قلنا بلي هذا لادسوربا هو هذا لو غاز ولا لو ليكيد اللي غادي يمتصه اللي غادي يصرى له ادميساس في لا سورفاس تاع لو سوليد. دونك لادسوربون هو لو سوليد، لادسوربا هو لو غاز او لو ليكيد. نفوتو les types d'adsorption. On a deux types d'adsorption. Il y a l'adsorption physique ou l'adsorption chimique. L'adsorption physique, تلقوا عندها plusieurs nominations. يعني شحال من تسمية. نقولوا l'adsorption physique هي la physisorption، ونجمو تاني نقولوا هي l'adsorption de Van der Waals. L'adsorption chimique هي تاني عندها زوج تسميات، تلقوا parfois في واحد لي زوفراج يقولوا لها لا شيميسوربسيون، وتلقوا تاني يقولوا لها ادسوربسيون اكتيفي. بون نديتايو beaucoup plus l'adsorption physique et l'adsorption chimique. Bon, نبدو بالadsorption physique. L'adsorption physique, c'est un phénomène réversible qui résulte des forces intermoléculaires d'attraction entre les molécules du solide et celles de la substance adsorbée. Normalement, déjà, c'est نشرحناها. هذه l'adsorption physique هي un phénomène اللي غادي يصرالنا كي يصرى التجاذب ما بين لي موليكول تاع السوليد و لي موليكول تاع الغاز ولا لو ليكيد، هذه نسموها l'adsorption physique. L'adsorption chimique, elle résulte d'une interaction chimique qui se traduit par un transfert d'électrons entre le solide et l'adsorbant. Il y a alors une formation d'un composé chimique à la surface de l'adsorbant. Ce type d'adsorption se développe à haute température. يعني هاد l'adsorption chimique كيش غادي تصرى؟ نولو توجور لو برينسيپ جينيرال تاع l'adsorption واللي هو التجاذب ما بين لي موليكول تاع السوليد و لي موليكول تاع الغاز ولا لو ليكيد اللي يكون اوتور هاد لو سوليد.
في l'adsorption physique قلنا tout simplement غادي يصير تجاذب ما بين les molécules تاع السوليد و les molécules تاع le gaz ou bien le liquide ويكون هذا التجاذب يكون على لا surface. اما l'adsorption chimique غادي يصرى جور تفاعل كيميائي ما بين هذاك غادي يصرى تجاذب مصحوب بتفاعل كيميائي ما بين لي موليكول تاع السوليد و لي موليكول تاع الغاز او لو ليكيد. اي بيان سور من نقولو تفاعل كيميائي غادي يكون عندنا ان كومبوزي شيميك جديد. C'est pour cela قالوا لنا il y a alors une formation d'un composé chimique à la surface de l'adsorbant. يعني نعاودو نولو لو شيما تاعنا هنايا غادي يصرى تجاذب ما بين هاد لي موليكول تاع الغاز و لي موليكول تاع لو سوليد. هذا التجاذب مصحوب بتفاعل كيميائي ومين نقولو تفاعل كيميائي غادي يكون عندنا لا فورماسيون تاع دان كومبوزي جديد. يعني غادي هذا التجاذب غادي يكون مصحوب مع تفاعل كيميائي وهذا التفاعل غادي يولد لنا ان كومبوزي شيميك جديد اللي نلقوه هنا في لا سورفاس. جيسبر تكونوا فهمتوا لا ديفيرونس ما بين l'adsorption chimique et l'adsorption physique.